جبت لكم مين؟ ميرا المرمورة. رح نعمل لكم unboxing، وحبيت اجيبها لحتى هي كمان هيك تشوف اغراض اللي اشتريت لي اياها لل school. You wanna see? Yeah. You wanna see what I bought for school? Yeah. يلا شوفي. First this one. It's lunch box. You put pasta here ونحط chicken و banana, okay? And then you eat, okay, from this. Eat. Yeah. ما عم تعمل ما مستوعبة انه رايحة على المدرسة وراح تاكل وتنام يمكن هنيك حتى. فكرة انه راحت اليوم بس على الروضة، انه لعبت ورجعت بس. Look, you like it? Yes. Okay. والله انك مو فهمانة. Like yes, eat. Okay, this one, fork and spoon. Fork and spoon. Yeah. اشتريت هي لحتى احط لها فيها سناك، وهي للاكل. Mommy. وحدة للسناك وحدة للاكل، واثنينهم matching. You like? Yes. You like it? Look, it's mermaid. Mermaid. Yeah. And this is Star. Uh-huh. It's the mermaid swimming mermaid. Yes. Swimming mermaid. Yes. It's mermaid. واشتريت لها هي Look. حتى نحط فيها الملعقة أو Like it, مثلا شوكة أو أي شيء، نحطها بهي الحافظة لحتى ما يكون بالشنطة هيك الأغراض فايضة. Okay، خلصنا من أول كيس. خليني Aww. Look here. It's Hello Kitty. It's Hello Kitty bottle. It's Hello Kitty. Yes, نحط مي هون بعدين نشرب، okay? Yes. Do you like Hello Kitty? Yes. Hello Kitty bottle. We put water here أو نحط juice. Okay? بعدين تشربيه هيك. يلا خلي عندك. اشتريت الألعاب شوي بس ما بدي افرجيه إياها هلا، بس أخلص أشياء المدرسة وبعدين بفرجيكم. جبت لها مجموعة أحذية لحتى شو للمدرسة. هاي لون أبيض عادي. These shoes, do you like them? Yes. Hmm? Mia. هاي لميرا. It's Mia shoes, yes. It's Mia shoes. Yes, هاي لميرا. Mia glossy shoes. Yes. وجبت لها الفردة الثانية. هاي. Huh? You like it? Yes. هاي لميرا كمان. هاي مريحين Mia كتير. shoes. يعني خفيفين. Yes, it's pink. It's pink shoes. وبعدين جبت لك من هاد ال shoes. Yes. You like it? Yes. This one is shoes. Yes. It's pink وجبت shoes. لها هاد، شوفوا هذا كتير cute. You like it? Yes. Wow, it's for Mira. It's Mia. It's بعدين رح افرجيكم شنطة ميرا لأنه ما فرجيتكم اياها، واشترينا لها كرسي كمان للباص. Look. الشنطة It's تحت. Hello Kitty. Yes. فرجيها الألعاب. Wait. Look. Yeah, Hello خليني Kitty. افرجيها الألعاب. You like it? It's Hello Kitty. Wow. This is, close your eyes. يلا close your eyes. تحب هدول هي. Close, don't open. Okay? Okay. Open your eyes. Open. What is that? Is this a Bubbles. bubbles? Yes. Baby squinkle bubbles. Yes, you have هون واحدة green, blue و pink. Okay? Baby's blue. Yeah, baby لل baby blue نعطيه، okay? Baby blue. Mia give blue. Yes. Baby give me blue. So Mia. Yes, يا Give me عمري. blue. Baby take you a blue. Yes, baby take blue. Okay. Take you baby. And شوفي, look. Close your eyes. Open. Wow. هاي للتلوين، okay؟ Look، شوفي هون paints, colors. وبعدين تلوني هدول بال colors، okay؟ Yes. Okay؟ Yes. هاي ثاني شغلة. وجبت لهم آخر شي كتاب. Look, it's a book. Book. Yeah. Chickens. شوفوا الكتاب هذا الحلو فيه انه الصفحات هيك فيها texture، يعني فيها هيك أقمشة حاطين لحتى الأطفال يحسوا كيف ملمس الحيوانات على أساس. فهون مثلا حاطين صوف للخروف، هون للحصان حاطين هذا الفرو على أساس إنه شعر هيك يعني. للبقرة كمان حاطين هون شي مثل velvet. شو كمان هون؟ كمان فرو للأرنب. Look. Wow. Wow. It's bunny. It's bunny. بابا بابا. هذا أكتر شي جبته لآدم لأنه ميرا خلص يعني. فآدم بدي أقرأ له الكتاب وأخليه هيك يلمس بإيديه وهيك. Cow. And castle. Castle. Okay، خلينا نفتح هاي اللعبة. Wow. Wow، wait wait، شوف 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 شوف، wait wait، خليني افتحها، wait، استنوا بس شوي، اعطوني مجال، اعطوني مجال بس. اول شيء هاد القلعة هاي، طبعا كلهم لونهم ابيض لحتى شو؟ انه ميرا وادم يلونوهم، يعني يحطوا لهم الوان. Wait wait ماما، wait, let me open. Wow, do you like? Do you want this or هاي تلوني ولا هاي ولا mermaid? You want mermaid? Yes. This princess? Yeah, princess. Yeah, take princess. Wait. ما بدها بليلي يمسك شيء. Wait, give Adam this one. يلا آدم، انت لون هذا الملك. يلا هاي، take، انت لون هذا. And one for Adam. Yeah. You want? في فرشة واحدة بس. ليه مو حاطين اثنين؟ Here, take. Mommy, I want to open. Open, open colors. Yeah, تعال. Open. Okay، رح افتح لها الالوان. Wait ماما، wait يا عمري. Mermaid. Wow. Colors. افتح لك هاي، افتحها، ها، لحظة يا عمري اجيب لك فرشة ثانية. يلا تعال، يلا تعال تعال. Wow, it's a pink dress. So beautiful. Guys، هاي هي شنطة ميرا لل nursery. حبيتها لأنه شوفوا، أول شي حجمها مناسب، يعني مو كتير صغيرة ولا كتير عملاقة، هيك بالنص صايرة. وتاني شي فيها هي السحب، وفيها هي تبع التلبيس نفس الوقت. ميرا ممكن تحب تسحب الشنطة، فحبيت هاي الحركة. وفي شي جوا الشنطة، في شنطة تانية، في هاي ميرا لحقت تحط الدبدوب تبعها هون، شيله. في شنطة تانية هاي حتى فيها احط فيها ال lunch box او اي شيء يعني حابة احط فيه، احفظه انه ما يكون هيك بس مشلوف بالشنطة. فبحط هون ال lunch box واغراض تانية مثلا لبس او شيء. كمان فيها من جوا جيوب وحركات، فكتير حبيت. فيها كمان شوفوا شنطة تانية هي على اساس الاقلام وما بعرف ايش. فحبيت انه هي فيها كذا شغلة بنفس الوقت. So هي هي شنطة ميرا. شكلها يعني بصراحة هاي أحلى شي كان موجود. Okay، إنه ما لقيت شي أحلى من هيك، بس عجبتني إن هي عملية. والله ولو نحن شوفوا هاد شو عمل بحاله، look، تن تن تن، مفاجأة. اخ يلا معلش، يلا it's okay. هو خليه يعيش طفولته. طولي بالك، هدول اطفالك، طولي بالك، طولي بالك، هدول سندك. عرفتوها هي الترند بالتيك توك؟ انا حاليا هذا احساسي. حب. حب الفقرة هي كتير، صار له ساعة يعني ميرا لحقت تخلص وملت وراحت تعمل activity تانية برا بال شو اسمه بالفقاعات، وادم لسه مدموج، وادم لسه مدموج بالتلوين. خلصت ماما؟ ها ادم يلا روح اطلع تسوي bubbles، يلا روح العب bubbles. ولا كأني انا لو بعرف التلوين هيك بيلهيك والله اجيب لك عدة تلوين، حتى راح اجيب له هي، شايفين هي اللي بيلبسوها لحتى ما يوسخ حاله، اللي هيك يصير مثل كامل، مثل صدرية بس كامل للاطفال للتلوين. فراح اجيب له، وراح اجيب له الوان وهي الاشياء. ابني رسام على مين؟ والله علي. تخيل baby يطلع بيحب الرسم. شوفوا انا لكم شيء ما بتعرفوا عني، انه انا بحب الرسم، بس تركته من بعد ما تزوجت يمان. يعني من انا وصغيره، يعني من انا وعمر ميرا برسم برسم لحد ما وصل عمري 18 هيك شيء 19، بعدين صرت خلص يعني ما بعرف ليه تركت هالهوايه. فبس كان رسمي كتير حلو، يعني برسم اشخاص، ناس طبيعيين هيك بشر وكتير حلو رسمي. بس فكان عندي رسوماتي من انا وصغيره مجمعتهم لحد ما كبرت، صار عمري 19. ومن كتر ما تنقلنا بصراحة كل نقلة كنت بنسى، يعني بنسى جزء من الرسومات وبنساهم بهداك البيت، ما حافظت عليهم يعني يا حرام. فلو عندي اياهم كنت والله فرجيتكم اياهم، يعني كتير حلوين كانوا رسماتي. وهيك كنت بشوف كيف التطور تبعي لما كان عمري مثلا 6 7 8 9 10 يعني إلى آخره، إنه كان تطور هيك مبين بالرسم. فكان كنت بعشق شيء اسمه رسم، بضل والله حرفيا 4 5 ساعات برسم باليوم، يعني كل يوم وما أمل. فهلا آدم ما بعرف ليش بس حاسة هو رح يطلع نفسي، يعني عنده حتكون نفس الهواية، بما انه هو هيك بيشبهني بكل شيء، فبحس رح يورث الهواية هي مني. طبعا انا عندي عمي وعماتي رسامين، يعني رسامين لحد الان بيرسموا هم وكبار وهيك، عندهم لوحات، في بيشتغلوا بهي الشغلة، يعني فانه جاية من العائلة هي الشغلة بالوراثة. بس انا ما كملت، يعني انه انا بعدين خلص تركتها، ما بعرف ليش مليت، هيك جتني مرحلة وخلص مليت منها. بس كنت لما اروح بالمدرسة وهيك كان المدرسة الرسم انه تحط رسوماتي كمثال، يعني انه تفرجيها للطلاب وهيك، انه هي مثال طالبة شهد هي عملت هاي الرسمة، انه تحطني ك example. ف.